ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير وتكونوا في اتم صحة واحسن حال. اهلا بيكم في قناتي وبيتكم التاني ايمي ان هوم.
وده الشكل النهائي للقنفد. انا ركبت العيون من زراير سمراء كانت موجودة عندي، وعملت له رجول بنفس الطريقة اللي عملنا بيها الودان. انا ما حبيتش اتقل عليكم ان انا اقعد اشرح كتير في الفيديو. لو عجبكم ان الفيديو يبقى صامت، يبقى ميوزك بس اللي موجودة في الخلفية، عرفوني. ولو حابين الشرح بعد كده يبقى بالصوت برضو اكتبولي في الكومنتات عشان اعرف اذواقكم ايه، او عايزين الفيديوهات بقى تبقى عاملة ازاي. انا عملت 2 عشان ولادي دايما بيتخانقوا مع بعض، بس واحد كبير شوية لابني الكبير والصغنون لابني الصغير. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. متنسوش لو عجبكم الفيديو ما تحرموناش من اللايك والشير، واللي لسه مش مشترك في القناة نورنا بالاشتراك، اضغط على سبسكرايب ويفعل الجرس عشان يوصلوا كل جديد باذن الله. اسيبكم في رعاية الله، ونتقابل على خير ان شاء الله الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.